يا هلا والله، شلونكم؟ شو صاركم؟ اخباركم؟ فيديو جديد على قناتي. شكو ماكو؟ خلونا نبلش الفيديو. يا لابس الأحمر منك أنا أغمر. سلام عليكم. عليكم عليكم. شلونكم شباب؟ شباب، فدوى برون الذمة عليكم العباس وفاضل برون الذمة. احنا عائلة منفتحة ونسمح لها بكل الإجراءات اللي هي تحب تسويها. يمه، فدوة اروح لك، تعبت. متت، انا متت، الى متى؟ الى متى؟ اختك جاي تموت قبالك، انت عندك غيره يا لا؟ شو اسوي لها؟ عليك وعلى امك وابوك. انت ما عندك غيره، خليتني اشتغلت بشركه وتحرش بيها بالشركه، وانت تحرش بيها بالشركه. ابو الشركة، ابو الشركة. انا جاي اقول لك ساعدني، لأن انت ابني، اروح. ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. حسب الله. ابن المجديه. شو تضحك؟ لا، ماكو شيء، ها؟ كل شيء ماكو. اذا كل شيء ماكو، شو مبتسم وتضحك؟ مو لا والله، ماكو شيء. غير امك تجدي بالتقاطع مال الشارع القريب على بيتنا. اذا الحكي صدق غير الا كسرها اليوم والله، اصبر لي. الله حيو. انت صدق هيك فضحتيني؟ ليش هيك سويتي بيه؟ انت اللي وازيتني، حسب الله ونعم. نفس لعبة. خليني اطفي الفيديو. طفي طفي طفي.